عسلامة البنات، اليوم حبيت نشارك معكم رسالة بوراك وطاجين البي. نبداو على بركة الله بالبوراك. شعملت هوني؟ كبة ياغورت ناتشوريل، كعبة ياغورت ناتشوريل، نص كاس ماء، نص كاس ربع ماء، كاس زيت نباتي، وربع كاس زيت نباتي، نص مغرفة صغيرة ملح، ونص مغرفة صغيرة ملح، مغرفة صغيرة سكر، ومغرفة صغيرة سكر، مغرفة ممسوحة خميرة خبز، ومغرفة ممسوحة خميرة خبز، وتحركوهم مع بعضهم. وهوني نزيدو الفرينة بشوية بشوية لكيس حول طرية. كيف ما تشوفوا قاعدة تعجن بها بالسيسة بالسيسة، وشي ما تتطلبش جهد ياسر، شوي شوية ولا تتعجن بالباهي يلزم. سي بون هكا شفتوه. كيف ما تشوفوا البنات العجينة حضرتها معنا، نزيد شوية اخرين. بالرسم ما يجيش حتى درجين معناتها عجين هكا تشوفوا فيها كيفاش. هوني باش نعملو نشا في بول اخرى، ورشتوني في الطبق هذا باش تبدا تخضر فيه. كيف ما تشوفوا الكعبورات تغطسها في النشا ومن بعد تحطها في الطبق لين ترتاح. حق احنا في تحضيرات شقان الفطر ديما الطاولة متاعنا هكاكا، ومن بعد ما نحضروا كل شيء نبداو نلموا فيها. وهوني ساي كعبتنا غطسناهم في النشا وباش نخليهم يرتاحوا ونغطيهم بساشين. بعد تو البنات باش نبداو في طاجين البي. بدينا نقليو في البصل، الملح نعمل شويه ملح، وباش نعملو توا اللحم مفروم زاده نقليوهم بالباهي. حاولوا حلوه بيديكم باش ما يقعدش مكعبل. هوني زيت خلى اللحم والبصل وتو باش نفوحوه. والملح ما تعملوش برشا خاطر باش نزيدو الفرماج مالح شويه. فلفل اكحل تو شويه بركه مش برشا حسب الرغبه. وتخلطوا مليح هوني، نخليوه يتقلى لين يشف من الماء نتاعو. هوني ساي نشف من الماء نتاعو ونخليوه يبرد. تو نتعداو باش نقليو السبناخ طبقه ثانيه. نعملو شويه زبده نذوبوها، هوني البنات قطعنا البصل وباش نزيدوه السبناخ ونخليوه يتقلى في عقلو، وباش نزيدو معهم هوني سنتين ثوم. هوني الثوم خليناه كيف ما هو خاطر باش ديجا هو باش يترقى فهمتوا. وتو باش نعملو السبناخ مغسول هو الحق ونفوركو شويه مش ياسر هكا ريتو هو تو تشوفو ياسر من بعد روشولو شويه. نخليهم يتخليو مع بعضهم من بعد نلقيهم.
وهوني البنات شعلنا الفور على 180 درجة ومن الفوق هكا، وباش نبداو نعملوا الطبقة الوطنية. وهوني ربينا الفرماج. هوني البنات الحق باش نعملوا الفرماج على 3 طبقات، ويلزم قد يعني قد ما تعمل هوني قد ما تعمل غادي، واختياري اي نوع تحبوه. هوني عملنا 4 مغارف. ونزيدوا العظم. ثم شكون يعاود يرحيه؟ نحموا الحم. احنا الحق ما نرحيوهاش، ما فما شكون يرحيهم، احنا جيت نرحيو نتاع السبناك، طبقة السبناك. لا جارية ولا ونشوفوها كاين العظام سي بون ولا نزيدو، يلزمنا جارية ولا عقدة. سي بون هوني بقات 3 عظمات سي بون. هوني البنات طبق دهنيه بالزبدة باش تبدا تصب فيه في الطبقة الأولى. كيف ما قلت لكم البنات الفور كان شي الفوق انيكا هاو يصعد 180 درجة وما يبطاش، راهو شوية وبركة. تو كي نخرجو نوريهولكم ونستويها هوني باش يجي الطاجين البين تاعنا منظرو مزيان. هوني كيف ما تشوفوا سيد الصفاء وباش تدخلوا الفور. وهوني البنات ننصحكم ما تعملوش كيفنا، ترحيو البصل خاطر قاعد معمول. احنا الحق تو جيت سيحيت الوقت ضبطنا، اما انتم اذا تعملوه رحيوه خير. وهوني البنات قاعدين نرحيو فيها. انتم حتى الطبقه الاولى كيف ما قلت لكم ما تنسيوش ترحيوها كيما هكاكا خاطر البصل يقعدوا المعمول. تو بعد ما رحيناه باش نزيدوا له كيف الطبقه الاخرى 4 مغارف جبن، وعملنا له شويه فلفل اكحل وملح. ونخلطو مليح. ويني ما عملتش هذا ماشي اوكي. الملح ما عملتش وفلفل اكحل شويه تونه خاطر خير من اللي يجي مالح ياسر. باش نزيدو نخلطوهم مليح باش الفلفل الاكحل والملح ونزيدو العظم. بسم الله. نخلطوهم ونشوفو كيما الساعة هكا. نورمالمون ماكش باش تزيدو شي هكا يظهر جري، مش جري يسمى متوسط له عقل له جري. ونشوفوا الطبقة الأولى اللي في الفور نراوها، وبعدين نزيدوها هذه الطبقة هذه. هوني البنات سيخرجوها سي مازالت باش تزيد شوية. وهوني البنات باش نبداو نحضروا في الحشوة نتاع البوراك. قطعت شوية بصل، وهوني صدر الدجاج باش تقطعوا جويد ومش جويد بيها خاطر باش ترحى زاده جيس باش يطيب. وهوني البنات الطبقة هذه سي بون طابت، وباش نزيدو طبقة ثانية ناقصة شوية. هوني تصبوا سيمفوني اللي معناتها من الظهر حتى شيء، ما هوني زدنا طبقة ثالثة باش نحطوها في الفرن. وهوني البنات باش نبداو بالطبقة الثالثة. عملنا قوطة الحكة هذه الحق عملناها الكل. اوكي قديش تهزيه؟ ما ياخذ شنو باش تعمل معها القوطة؟ فلفل اكحل والعظم والفرماج. هوني خلينا الحشوة نتاع البوراك تتخلى. تو نزيد نوريكم التفاصيل اكثر. وهوني عملت رشة ملح ورشة فلفل اكحل وباش نخلطهم مليح وتزيد الفرماج والعظم.
ونعملهم بركادة. وتركضهم بركضة. انا مش نعمل اصفر وابيض، هو يجي مستحسن يجي ابيض. هو من المستحسن يجي ابيض، ما يخليش تعملهم بالزوز. تو فما جرب برك. كملوا الكل هنا. خلطوهم مليح ونعملوا العظم، نعملوا زوز الاول ونشوفوا كان سافا ولا نزيدوا، ومن بعد ندخلوها للفرن. كي تبقى اللي في الفور يعني يشد روحهم مش يطيب بالبهي، ومن بعد من فوق خلوطة الزوز يطيبهم في عقلهم. ونكتب نزيد العظم. نعمل الكعبة كاملة. تو باش نزيد كعبة أخرى. ما تنسيوش اللحم، حركوه بالباهي باش ما يشدش. هوني زدنا العظمة وخلطوها ونزيدوها. وهوني البنات باش نفوحوهم بشوية ملح وفلفل أكحل وشوية فلفل أكحل. ودخلنا الطاجين في الفور وشوية زعتر، كليل وزعتر، وحطيناه وشعلنا الفور على الفوق ولوطة. خليوه يزيد يتقلى وزيدوه من بعد نرفيوه. وهوني البنات كيف ما تشوفوا رحيناها. وهوني البنات رشينا الطاولة بالنشا باش نبداو نخدمو في كعبتنا. هوني البنات خلينا كعبتنا بالقليل قلقال رمضان ظهر فيها. كيف ما تشوفوا قاعدة تحل فيها. الحق الوقت ضبطنا ولا زين الزين واحنا مازلنا. سامحوني البنات استنيت لذين لين يكمل. تقبل الله صيامكم. وحبيت نزيد نوريكم الورقه يسمها تكون شفافه كيف ما تشوفوا. الحق اللحم مفروم ما عملناش فيه معدنوس خاطر الوقت ديجا ضبطنا. درناها بالزيت ودناها بالزيت البنات وعملنا الفرماج عملناه بريسيدون اللي هو هذا. ريتو كيفاش نعملوها. وهوني البنات باش نوريكم كيفاش باش تدهنها بالزيت. تحلها تخليها بريس شفافه. ومن بعد تدهنها بالزيت. وكاريتو تدهنها بالزيت. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم تسليما. وتوا تعمل في الحشو ومن بعد باش تلفها كيف من هذوما كاريتو وتحطها في الفرن وتعمل الفرماج البريسيدون. تقصوا شوي صغير مش صغير يعني تو تشوفوا كيفاش تفترشوا وتحطوا ريس تعمل كعبتين هي. ومن بعد تلفوا كيف ما هذوما. بسم الله. كاريتو كيفاش تلويها ورد بالكم لا يفلت منكم العجين. بسم الله. ما تنسيوش تحت الطاولة ديما عملوا النشا. كاريتو تبريس مازالت واحدة أخرى. هوني باش ترش شوية النشا باش ما تشدش العجينة. حاجة ضرورية راهم متنساوهاش. هوني البنات طاجين خضر معانا
اما الحق جا هو بنين لا محالة، الفايدة في البنة. اما الفينيسيون هكاك خاطر ممكن تعرفوا اللاتين تزن علينا وفيسا يعني. ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. الشهر المباشر نقدروا في المباشر. اجواء عائلتنا ان شاء الله تكون عجبتكم، والضحك متاعنا ان شاء الله زاد يضحككم سيرتو هنا. شوفوا البنات كيفاش ريتو 3 طبقات حلوين، وهوني من الوسط حلو الحق. ان شاء الله تجربوه يعجبكم. تو باش ندخلوا البوراك للفور، تو بعد نوريكم زاده. وهوني البنات باش بعد ما نحضروا البوراك نتاعنا لا باش نعملوهم بالاصفر نتاع عظمه وشويه حليب، باش من بعد كي يخرجوا من الفور يوليو دوري لونهم فريتو. وباش تزين باش نوش هيك سينو جوج الجلال. هاكا كيف ما تشوفوا. ان شاء الله تكون اجواءنا عجبتكم. نصور اغلب العائلات التونسيه اجواءهم هكاكا. اليوم ما عملنا شيء باش ما نقولوش. اليوم ما عملنا شيء هيك. علاش؟ الشوربه سخناها، سخنا البيض المسلاطه مش شيء ما ناكلوش احنا برشا بالرمضان. هيك علاش انا العاده ما نصورش، خاطر ندخلوا بعضنا بصراحه ما نجمش نصور شقان خاطر. واليوم بحكم اللي احنا مانيش عاملين كان براك وطاجين البيض باش قلت نصور لكم. وتوا بنتي نيسو باش تعمل العجينه نتاعها، تحضر البوراك نتاعها. وكيف ما تشوفوا بنت اختي حلت العجينه نتاعها وباش نحطوا فيها الكاتشوب خاطر هي تحب ياسر الكاتشوب وندخلوها الفور. تو كي نوريه لكم زاده. هوني البنات كعبت بنت اختي حضرت ريتو كعبت نيسو هي الحق عملت. وهوني البنات شوفوا الطاجين الحق ننصحكم به بنين برشا على الاخر. الحق انا باش نقيد الروسيت في كراستي ان شاء الله انتم كيفي زاده يكون عاجبكم. تو باش نوريكم البوراك. تو هذا البوراك ريتو محلى لونه بصراحه يهبل لونه، حتى ريحته مش نورمال بنينه على الاخر. ريتو محلاها. هوني البنات ما عادش ظهر ولا بنين وهشوش على الاخر. ننصحكم تجربوه. ان شاء الله نكون ما طولتش عليكم ونكون خفيفه تطل عليكم. وكان تحبوا اي روسيت تطلبوها مني ان شاء الله نجم اختي تعملها لكم وانا نتعلم ونتعلموا ان شاء الله. بسلامه.